مساء الخير. عيوني. ها حبيبي. ايمن. الله ينعم عليك. طبعا ما قصر الحلو حموش الزين. تؤمر. يا قلبي، طبعا من لا شيء الى شيء. اشكرك كان. تؤمر حبيبي. حبيبي. مساء الخير حبيبي. عيوني الحب. يا عمرو حموش. بس انتظروا. تدري له. حبيبي. حموش خربوا شعره. هذا مالي موجود. بعد يمك انا ما لي علاقة. حبيبي القلب الله يحفظك. طبعا انتظر النتيجة، راح نكمل واشوفكم. هذا اللون هسه كلش اشقر، يعني فلتر، واريد يعني تشوفوه ابيض لان استحي تشوفوه اشقر الصراحة. انتظر النتيجة. فدوى لهذا الجمال الحلو، لهذا الوجه الحلو، لهذا الجمال الحلو. مول المنصور صار تقريبا اكثر من سنة ما داخله الصراحة، بس نفسي تمام تغير بشي، بس حلو تونسني. لا كورونا المفروض ما ترفض، المفروض لا ما اريد كورونا، لا كورونا، بس انت اخر كورونا. يلا طبعا هواي وعدتكم انا على مود اعمال وما صار الكل، ما صار. تدرون ليش؟ لان باعوا البصرة ولاده بالفن، بس ما ولاده بانتاجها وشغلاتها. هاي مشكلة، يعني تعرفون اذا تلاحظون انتم بالبصرة يعني ما عندنا لا شركات تصوير، لا عندنا فد شركات انتاج قوية، انه الشغل كله ببغداد، وهذا شيء متفق عليه. يعني التصوير، المخرجين، المبدعين كلهم بغداد ما شاء الله، والحمد لله والشكر. سبب بقاء بغداد راح يكون عمل بعد محرم، ومتأكد 100% راح يعجبكم. لا راح اعيد التصوير لان اكو واحد دكورن كلش طب بالمخ. اليوم تبات يمي. كفو من عندك. انا اخوك سيد موسوي. او نعم منك. ما اخليك تبات يم غيري. كفو والله كفو. والله ما تقصر انت. الك اريدك سالم وطيب. وهلا بالطش والرش. ايه. وماي الورد بالغرش. ايه. وهلا من سبا وهبا ونورت بغداد. يا عمري اكيد وجودكم يا حبيبي. اطبق اسلم عليك يا حبيبي، يا حبيبي اتشرف والله. اتشرف يا عمي.